الله الرحمن الرحيم. شهدت العاصمة الكويتية تظاهرة رياضية ووطنية مميزة تمثلت في انطلاق الدورة الرياضية للجالية السودانية بدولة الكويت، التي ينظمها المكتب الرياضي بالمجلس الجالية تحت شعار الوحدة الوطنية في أجواء مفعمة بالحماس والانتماء. أقيم حفل الافتتاح على ملعب الصليبيخات بحضور سعادة السفير عوض الكريم الرياح بلة، الدكتور علي السنوسي رئيس مجلس الجالية، إلى جانب عدد من القيادات والشخصيات الرياضية الكويتية وضيوف الشرف من الدولة المضيفة، في مشهد جمع بين الرياضة والوطنية والأخوة الصادقة. وتضمن الحفل فقرات وطنية مؤثرة استهلت بتلاوة عطرة من القرآن الكريم، ثم عزف السلامين الوطنيين للكويت والسودان. أعقبها خطاب مؤثر لسعادة السفير عبر فيه عن روح الوحدة والانتماء، موجها شكره للأشقاء في الكويت على مواقفهم النبيلة تجاه السودان وشعبه. كذلك أضافت فرقة كاريزما للفنون والكشافة السودانية وأكاديمية أمل السودان الرياضية لمسة فنية ووطنية مميزة على الحدث. وكل ديل في وطني بحبك يا وطني، بعزك يا وطني، بحبك يا وطني، بريدك يا وطني، بحبك يا وطني، بريدك يا وطني، بحبك يا وطني، بريدك يا وطني. فما كان ختام الفقرة بتكريم عدد من الشخصيات الكويتية تقديرا لعطائهم ودعمهم المتواصل للجالية. افتتحت البطولة بمباراة قوية جمعت فريقا إشبيلية والوحدة حول شمسك يا وطني، انتهت بفوز إشبيلية بهدفين نظيفين وسط أجواء جماهيرية رائعة جسدت الروح الرياضية والوحدة بين أبناء الجالية. انطلاق واعد لدورة تحمل بين طياتها رسالة محبة ووحدة، وتؤكد أن الرياضة ما زالت الجسر الأقوى الذي يجمع القلوب قبل الميادين. دمتم وفي رعاية الله. الوليد عمر. والصباح شمسك يا وطني. طعم النجاة